عندي فكرة. عندي فكرة. عيش المشاريع. عندي فكرة بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم. For the thousands in attendance and the millions watching around the world, pay-per-view. Ladies and gentlemen, from Mandalay Bay, let's get ready to rumble! Bonjour, عسلامة مرحبا بكم. معاكم مهدي محجوب كوتي ميكرو وهشام بن عمارة في الرياليزاسيون، وباش يرافقني في إعداد الحصة منال الغربي. سي لا رونتري، اي وي عندي فكرة رجعت لكم من جديد. نذكروا لي عندي فكرة هي أول راديو رياليتي كي سانتيريس à l'entrepreneuriat وبعث المشاريع. هذاك علاش في عندي فكرة. Votre mission est de suivre l'émission عندي فكرة. C'est tout pour le moment. En effet, عندي فكرة اسمها على جسمها. هي compétition entre les porteurs d'idées de projet والربح فيها باش يفوز ب 20,000 دينار, une promotion annuelle sur les ondes du Express FM et une année de coaching. عندي فكرة est une émission en partenariat entre Tunisie Télécom et Express FM. Et oui, ما يدوم حال الصيف ضيف. برشا بحورات وفستيفال وسهريات وعروسات وخرجات et surtout Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. أي يا جماعة ديسباسيتو بيانو. كنا في الحلقة الأخرانية قلنا على لي كانديدا اللي تم اختيارهم واللي كنا ذكرنا سميهم لوتر فوا، وهاو نذكروا لي رياكسيون دو كيلكو كانديدا وقت اللي كلمناهم. الو وي يسرى معنا. اي مرحبا يسرى، امين شعيب معك ممبر دو جوري نتاع عندي فكرة. مازلت مأمنة بفكرتك؟ اي bien sûr. حبيت نقول لك les membres du jury تلمدوا ils vous ont sélectionné pour passer parmi les 20 finalistes نتاع عندي فكرة. يعطيكم الصحة ولي. الو مرحبا فهد معايا. اي Donc كلمتك pour vous annoncer les après une réunion نتاع les membres du jury اخترنا الكانديداتور نتاعك باش تكون parmi les 20 finalistes نتاع عندي فكرة. ميرسي بيان، يعطيكم الصحة. عايشك. الو مرحبا خويا. ماهر خليفي معايا. اي حبيت نقول لك اللي après la réunion تاع les membres du jury حبيت je vous félicite, vous avez été retenu parmi ال20 اللي باش يكونوا في الفينال نتاع عندي فكرة. اي ورجي يعيشك زكاي وبارك الله فيك. مرحبا فاطمة. وي عسلامة. امين شعيب معك membre du jury نتاع عندي فكرة. وي عسلامة. حبيت نهنيك فاطمة خاطر les membres du jury après s'être réunis اختاروا البروجي نتاعك باش تكون parmi les finalistes تاع بروجرام عندي فكرة 2017. مبروك. ميرسي بوكو يعيشك. ميرسي. الو وي نزار، خبير باهي معناتها ليلة عيد. فوالا دونك اللي انت اختاروا لك اسمك من parmi la liste finale اللي باش تتعدى للفورماسيون pour l'étape avant dernière. دونك مبروك نزار، vous étiez sélectionné. يعطيك الصحة يا خويا ويبارك فيك. الو سي بحري عبد العزيز، معك مهدي محجوب من اكسبريس اف ام برنامج عندي فكرة. تري بيان. دونك انا طلبت باش نقول لك خبير باهي دونك que vous étiez shortlisté معناتها pour l'étape avant dernière مع عندي فكرة. اي اون اتوندي احنا الريزلتا. نقول ديجا مبروك pour cette étape là. انت ديجا بعد فكرتك بالكدا et bonne continuation. donc on garde le contact. كانت هكا لي رياكسيون دي كانديدا اشو. كيف طلبنا كلكو كانديدا باش نسال على احوالهم ونشوفوهم مش عملوا في الصيف، مش حضروا رواحهم بور لا سويت دو لا كومبيتيسيون دو عندي فكره. زميلتي منال الغربي هي اللي كلمتهم وكان معاهم الحوار التالي. عندي فكرة رجعت السنة في نسختها الخامسة، وبعد ما درنا معاكم في الجمهورية الكل من شمالها لجنوبها ومن شرقها لغربها حطينا الرحال في تونس العاصمة. وين باش نبداو مرحلة جديدة في برنامجنا. 20 واحد أفكارهم شدت الانتباه، صنعت الفرق، والجوري قرر يعطيهم فرصة باش يطوروهم ويشقوا طريقهم في عالم الانتربرونيا. أما قبل ما نبداو وناخذكم معنا في رحلتنا الجديدة، اش قولكم لو كان نعملوا ان بتي فلاش باك ونرجعوكم أشهر التالي
تشوفوا معانا لي كانديدا شنو اللي قعدت في بالهم من لي سيليكسيون اللي صارت في كل من سوسة، قفصة، الكيف، قابس، صفاقس، نابل وتونس. سي محمد خليل فرح برشا كيف جات عندي فكرة حتى لعنده، لكن حتى الآخر دقيقة كان إزيتون اسكو يمشي وإلا لا. وقت قابلت مهدي محجوب أنا بيبي جيزيت جراس ولا جوتيف وقتها حتى تخش عليا ما كل بشر ما دون تو ديكا لكن نحضر روحه باش يقول حاجات يكون حتى في الحاجات اللي يعرفها انكور توجور وكان ساعات لي زيتون. وكانك من الكونفيونس كانت عنده ثقة كبيرة في مشروعه بالرغم اللي التراك كان حاضر زادة. أنا تقول لي كي بريزونت البروجي أنا تفكرنا ما تعرف ما تنساش التراك والسي نتاع اليوم متواصل حتى في الفورماسيون اللي هو الكاميرا ولا الميكرو فهمت كل البشر تحط قدام الميكرو تحط قدام الكاميرا on n'est pas habitué à ça فهمت. أشرف الزايد قال لك النهار اللي عدى فيه لي زوديسيون ووقف فيه أول مرة قدام الجوري جامي بعمره ينساه، وأكثر حاجة رسخت في باله وحلت له عينيه ووريته الثنية الصحيحة هي نصيحة من عند واحد من لي ممبر دو جوري. un jour inébable pour moi راهو باسكو c'est un déclenchement تاع المستقبل نتاعي ريالمون راه لي كونساي عطاني فما كوتش عطاني كونساي في برسمي لي تري بيرتينون معناها وبرسمي معناها هذه تحب لها معناها خبره تاع سنين وعوام وريالمون في صحيح الكونساي هذيك اهم كونساي هذيك في حياتي صراحه اللي دوا فالوريزي لي برودوي ومعناها سي سان برودوي ارتيزانال هذيك اهم كونساي هذيك اعز حاجه فيه قعدت كاين نسمعها في الكونساي نتاعو ونشوف فيها من هنا وريالمون في صحيح 100% ما نقولكش 100% زاد. أما نبيل سراسرة عندي فكرة رجعت حيت فيه حلم عمره 5 سنين بالكمال والتمام. الاكسبيريونس أول مرة فهمتني خاطر أنا من الناس اللي حاجة كنت ناسيها جملة وبعد كي سمعت بالبرنامج جاي بتاع عندي فكرة ودخلت شفت العام اللي قبله واللي قبله قلت شنو المانع نمشي أنا جوتونت ما شانس يعني شنو اللي فهم مشيت ولقيت عباد تبارك الله عليهم محلاهم تقبلونا الناس الكل قعدت من جملة لي كانديدا نسمع في لي بروجي اكسبوزي من الأول الحق كي سمعت العباد فاش قاعدة تحكي فاش قاعد ليزيكسبوزي نتاعهم قلت أنا هما وين وأنا وين خاطر صراحة اللي حضرت عليهم أنا كلهم كانوا دي بروجي بتاع 100 مليون و200 مليون و400 مليون و500 مليون ماكسيموم. جيت أنا نحكي على بروجي يسوى مليارات لقيت روحي قلت خلينا نمشي نروح يزور لي ما ظهر لي الحكاية هذه ما دخلتليش مخي بالكدا ما استوعبتهاش. تو وليت نخدم عاد وليت نخدم على البروجي تو خاطر البروجي خليته تو 4 ولا 5 سنين خليته دو كوتي وبصراحة ما خدمتوش أنا وحدي خدمناه في ايكيب ليكيب الأخرى مشات باش نولي نخدم وحدي. دونك نجي بزوان من الناس باش تعاوني ناس باش يقفوا معايا ناس باش تعطيني فكرة أخرين دير ريشيرش واحد أخرين برشا حاجات خاطر 4 سنين تالي ماهوش السنة. كان هذا فلاش باك صغير مع لي كانديدا نتاعنا على لي سيليكسيون اللي صاروا الشهر التالي كو لافونتور كومونس اي كو لو ميور غاني. من بعد شوية باش تسمعوا معانا دي بيست اوف quelques interviews avec les membres du jury et leurs recommandations. وزاد كيف حضرنا لكم روبريك جديدة قلنا pour inspirer les entrepreneurs et les porteurs d'idées واللي اسمها Inspire Me. اقعدوا معانا هنا راجعين. عندي فكرة بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم. Salut, رجعنا لكم من جديد avec l'émission عندي فكرة, l'émission par excellence de l'entrepreneuriat. عندي فكرة est une compétition de porteurs d'idées والربح فيها باش يفوز 20,000 دينار, une année de coaching et une année de promotion sur les ondes d'Express FM. كما قلنا لكم في عندي فكرة حاولنا ننوعوا ونفيدوا المتبارين والمستمعين كيف هذاك علاش زدنا une nouvelle rubrique اسمها Inspire Me. كل مرة قلنا باش نذكروا un success story واليوم اخترنا لكم un entrepreneur اللي فشل tout au long de son parcours et qui est devenu l'un des plus riches au monde. Ladies and gentlemen, اليوم باش نحكيو لكم على جاك ما, le fondateur du groupe Alibaba. نسمعوه يحكي وبعد نرجع. A lot of fail. I failed for funny things that I failed a key primary school test for 2 times, and I failed like 3 times for the middle schools, and when I graduate from universities, and before for 3 years I tried to fill in the universities. So I applied jobs for 30 times, got rejected. I went for a police, they said, no, you're not good. I went to even the KFC. When KFC came to China, come to my city, 24 people went for the job. 23 people were accepted. I was the only one guy. And we went for police. 5 people, 4 of them accepted. I was the only guy that I received it. So to me, being turned down, rejected. Oh, by the way, I told you that I applied for Harvard for 10 times, rejected.
I know I'll be rejected. I just don't want to say that. They're sorry now. I think we have to get used to it. We're not that good. Even today, we still have a lot of people reject us. I think so many people I talked to at that time for Alipay, they say, this is the stupidest idea you have ever got. But I say, I don't wear the stupid clever as long as people use it. Now we have 800 million people using this Alipay. Stupid things if you do ever is better. They call me Crazy Jack. And I think crazy is good. We are crazy, but we're not stupid. We know what we are doing. But if everybody agree with me, if everybody believe our idea is good, we have no chance. I learned so much about the Hollywood movies, especially the Forrest Gump. You love Forrest Gump. I love Forrest Gump. Well, why do you like him? Simple. Never give up. People thinking he's dumb, but he knows what he's doing. When I see him, I think, this is the guy we should learn from. Believe what you're doing, love it, whether people like it, don't like it, be simple. And like the word, life is like a box of chocolate. You never know what you can get, right? I never know I would be here talking to you and talking to Charlie Rose. I never know. But today I made it. I told my people in my apartment 15 years ago, guys, we have to work hard, not for ourselves. If we can be successful, 80% of the young people in China can be successful. We don't have a rich father, powerful uncle. We don't have $1 from bank, 1 cent from government. Just work as a team. ويقول جاك ما اللي فشلت برشا مرات في حياتي ومنهم برشا مرات يضحكوا كيما اكزامان امبورطون في البريمير فشلت فيه ودوبلت 3 مرات في الكوليج وفي الفاك دوبلت 3 مرات كيف ووقت اللي خذيت دبلومي وكملت الفاك صبيت 30 مرة باش نخدم وما قبلونيش حبيت نخدم بوليس كيف ما قبلونيش 5 صبوا في البوست اللي حبيت عليه 4 قبلوهم وواحد ما قبلوش هو انا وقت اللي لاشين دو فاست فود KFC سيت انستالي في الصين 24 واحد صبوا للبوست اللي حبيت عليه 23 قبلوهم وواحد بركه ما قبلوش هو انا 10 مرات صبيت في هارفارد وما قبلونيش جاك ما يقول يلزمنا نستانسوا كو مش ديما اوني بون ومش ديما اوني سوبر بيرفورمون يا دي مامون في الدنيا اللي اوني شو واوني رجتي ومن بعد جاك ما يقول برشا عباد حكيت لهم على البروجي نتاعي يا اخي قالوا لي سي ليدي لا بلو ستوبيد كو تو اي جامي او لكن سكو بونس العباد قال ne m'engage en rien اليوم avec cette idée stupide عندنا 800 مليون عبد يستمتعوا بالفكره نتاعي برشا عباد يعيطوا لي جاك ما المهبول يقول اي مهبول اما مانيش بهم ويواصل جاك ما ويقول اذا كانت الفكره نتاعي طياره والناس كل شافوها اللي هي طياره راني مانيش هنا اليوم ويقفل بحديثه جاك ما ويقول اللي هو مغروم برشا بالافلام سورتو شخصيه فورست جامب على خاطره سامبل وعمره ما يسلم ديما يشد صحيح ينصح جاك ما العباد في الاخر ويقول حب اللي تعمل فيه وامن باللي تحب تعمله جاك ما يتذكر طول 15 سنه التالي وقت اللي نحكي مع ليكيب نتاعي باش نلانسيو المشروع نتاعنا يقول كان ننجحوا معناتها راهو 80% من اللي شينوا ينجحوا يقول على خاطر معظمنا جايين من عائله بسيطه ما عندناش فلوس في البنكه حتى فرنك من عند الدوله دونك يلزمنا جوست ناخذوا برشا اون ايكيب باش نبعثوا الامل للعباد سيتي جاك ما لو فونداتور دو جروب علي بابا هذاك علاش نقولوا امن بروحك ليشيك كي ان سيمبتوم دو لا ريوسيت اي كيما قال جاك ما في فيلم فورست جامب الدنيا كيما باكو الشوكولاته ما تعرفش على شنو باش تطيح مازلنا متواصلين مع بعضنا اقعدوا معنا هانا راجعين عندي فكرة بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم. عسلامة ومرحبا بكم مازلنا متواصلين مع برنامج عندي فكرة لا بروميير راديو رياليتي كي سانتيريس على الانتربرونيا وبعض المشاريع. نذكركم اللي عندي فكرة كانت بدات من افريل اللي فات وكنا تنقلنا في كامل تراب الجمهورية وحاولنا نسمعوا لو ماكسيموم ديدي باش نعطيو حظوظ للناس الكل اللي تحب توصل حلمتها وتحقق مشروعها. الحصيل ودرناها شليلة منيلة من الشمال للجنوب بالكاف القافصة القابس صفاقس سوسة ونابل وبالطبيعة في العاصمة تونس. وفي رحلتنا هذه كانوا معنا دي جوري يسمعوا ويحاولوا ينصحوا ويوجهوا لي كانديدا. Il faut dire que les jurys نتاع السنة sont du poids lourd. ونذكر بهم مدام وفاء مخلوف Monsieur Mandar Khanfir, Monsieur Abdelaziz Dargouth et Monsieur Amin Chouaib.
يزيدنا نذكروا اللي لي جوري سون بينيفول وعاطين من وقتهم باش يبارتاجيو لو ماكسيموم ديكسبيريونس ويوجهوا المستمعين ولي بورتور ديدي في ليميسيون تاع عندي فكره. وكان معاهم الحوار التالي. اهلا وسهلا بكم الناس الكل. الفقره الاولى اللي عشناها مع بعضنا فما حاجات دور جدد. اول حاجه التنوع نتاع لي بروجي، قاعدين بشويه بشويه نحن بدنا نقارنوا ما بين ليديسيون هذه وليديسيون اللي فاتوا، فما اكثر تنوع. دونك هذا في البي وي سورتو انا اللي فخور به اللي عندي فكره ولا فيها ان فري بروغرام داكومبانيمون هيك الاسيستونس هذيك تكنيك والاكومبانيمون دي بروموتور هذيك قاعده تعطي في المفعول نتاعها، معناتها لو برودوي دو سيت اكومبانيمون قاعد يظهر في الكاليتي دي بروجي. دونك فما اون فالور اجوتي، معناتها مش جوست ان كونكور وكل واحد يجي بفكره، فما زاد بنيان الفكره وبنيان المشروع نتاع ان شاء الله غدوه مؤسسه ناجحه. هو راه ديما نصيحه صعيبه على خاطر الواحد ما عمره ما يجي يحط روحه في بلاصه حد، اما اللي عنده مشروع اللي عنده فكره ويحاول يوصل المشروع هذاك للتاسيس مؤسسه، هنا ينجم يطلب اعانه كما نقولوا احنا ومسانده. الاعانه كيفاش؟ لازم اول حاجه باش واحد يعاونوه الناس اللي يعاون روحه، لازم يخدم برشا بقوه جهده باش يوري اللي هو انجاجي في البروجي نتاعو وموتيفي بالفكره نتاعو ويمن بها. الناس تشوفه يخدم وعاطي نقولوا احنا من وقته وجهده وعلمه، الناس تولي تحب تعاونه، فهمتني؟ هذا من ناحيه. ونجم يلمد هو بيدو كتله وراء المشروع تاع مساندين، ينجم يكونوا دي بيزنس انجلز، ينجم يكونوا دي بارتنير استراتيجيك، ينجم يكونوا اللي نجموا معناتها نلقاوهم في الايكو سيستيم متوفر عليها. بالطبيعه هذا ما يكفيش، معناتها مش على خاطر واحد لما معاه مجموعه اللي هو باش يوصل باش ينجح، سورتو كانوا ما عندوش خبره. وإحنا اليوم المؤسسات اللي قاعده تتبنى في تونس جديده هذه نحكي، المؤسسات المجدده واللي فيها ابتكار وفيها انوفاسيون، سوفون معناتها لي ديفيكولتي نتاعها سون سبيسيفيك، معناتها عندهم اون كورس سوبليمونتير معناتها دو ديفيكولتي. هنا يلزمهم مسانده خاصه. المسانده الخاصه هذيك هل ليكو سيستيم التونسي توا قاعد دو بلوز اون بلوس يسونريشي، فما دي انكوباتور وفما دي كو ورك سبيس وفما دي اكسيليراتور. دونك لازم يعرف يقراهم، يعرف يقرا بالضبط وين يلقى لا بون نقولوا احنا انفورماسيون، ومن بعد سورتو لو بون سيرفيس دو فينانسمون ولا لو بون سيرفيس داكومبانيمون. دونك سيت ليكتور لا لازم يعملها، دونك لازم يلوج على الخدمات اللي تصلح للمؤسسه نتاعو. واحنا كانكوباتور وكديجا ايكو سيستيم دو بيزنس انجل باش نخرجوا ليديسيون 2017 du guide du financement de la start-up innovante قريب ان شاء الله يهبط dans les prochains jours. كان guide assez complet، يعني لازم واحد يعرف اللي راهو اللي ما يمنوش بالمشروع اكثر من اللي يمنوا، هذا حاجه عاديه، ويعرف مع شكون يتعاقد زاد، على خاطر المعاملات كلها لازم تكون فما عقود، بيان سور فما عقود ادبيه وعقود تجاريه معناتها contrats moraux et des contrats commerciaux. لازم واحد يعرف مع شكون يتعاقد. C'est beaucoup de travail, beaucoup de labeur et on continue à garder le cap et le moral et à donner beaucoup d'énergie. Voilà, il y a beaucoup de bons profils. Il y a certaines idées que je trouve assez pertinentes, très intéressantes. Il y a des candidats qui nous ont montré des aspects assez surprenants, d'énergie, d'engagement, de volonté. نتصور اللي عندهم toute l'attitude باش ينجحوا في الموسم هذايا وباش يكونوا مثال زاد في المستقبل لي جون كي نو سويف ليميسيون. نحاول اللي الاغلاط اللي انا عملتهم ولا الحوايج الباهيه اللي عملتهم نحاول جو لي كومونيك معاهم باش نربحهم الوقت وباش ما يكونوش ديسو في المستقبل ولا ما يكونوش يضيعوا برشا وقت في حوايج وفلوس زاد، خاطر الوقت فلوس دي سينونيم بور موا. نتصور اللي نجموا معناها avec des conseils très pertinents ou en s'engageant avec eux يحسوا اللي فما soutien ويحسوا اللي هما معناها ينجموا ينجحوا عليه. معناها je pense que au-delà de la compétition en elle-même, les formations اللي باش ياخذوهم تاو les candidats ou les étapes اللي باش يتعداو بهم والعباد اللي باش يقابلوهم seront très importants للنجاح نتاعهم في المستقبل. وسا سي لا peut-être le plus important اللي هما يتعلموا في les formations اللي جايين واللي هما يحاولوا معناها يديفلوب un réseau اللي غدوه يبغى les soutenir dans leur aventure entrepreneuriale. النجاح في الشركات ماهوش نجاح individuel، mais هو نجاح نتاع généralement une équipe interne ونتاع des soutiens ou des supports à l'extérieur de l'entreprise. فما إذا بوان تاو جاي في مخي directement إذا هما معناها يحبوا ينجحوا لازمهم يكونوا يسمعوا
يسمعوا النصيحة ويسمعوا الناس autour d'eux حتى لو كان معناها حوايج ما تعجبهمش ولا ما يخموش فيها ولا يتصوروها مش مهمة. سي très important l'écoute وأكثر من l'écoute من بعد derrière c'est la remise en question. مرحبا بكل مستمعينا في اكسبريس اف ام. الحقيقه كانت تجربه حلوه ياسر سورتو لي سيت فوسي كانت تورني دون لي ريجيون شوز كي تري بوزيتيف ا مون سونس خاطر نمشيو على ريشيرش d'entrepreneurs dans les régions et faire participer ces jeunes là ولا les entrepreneurs ما عندهمش عمر لا محاله jeunes ou moins jeunes اللي شفناهم. c'est une belle initiative de la part de Express FM. Bon, le truc qu'on a remarqué, c'est que les gens sont très motivés, très impliqués pour trouver les bonnes idées. C'est un peu difficile de le faire. Alors, chacun, à mon sens, a une bonne idée à présenter, mais il reste à développer surtout les détails de ce projet et être très impliqué voilà في les informations نتاعو معناتها في les détails à fournir par rapport au jury خاطر تنجم تكون الفكره حلوه وانت ما توصلهاش comme il faut donc ممكن يتظلم شويه et ça on l'a vu معناتها il y avait des candidats qui étaient un peu déçus parce qu'ils n'ont pas été retenus في la première sélection mais il faut si j'ai un truc à dire c'est qu'il faut continuer le combat et croire في l'idée نتاعك. Il faut savoir dire aux gens ce que c'est réellement créer une entreprise. راهو معناتها اللي مش بالو اللي هو créer une entreprise c'est la solution de facilité. Pour moi راهو il n'est pas fait pour être un entrepreneur. Donc c'est pour ça que je tiens à soulever ce point-là. على خاطر يلزمو يعرف اللي le jour où il va créer cette entreprise راهو déjà pour la créer il va rencontrer tous les jours des problèmes et une fois qu'il l'a créé il va être confronté tous les jours à des problèmes. معناها est-ce qu'il est prêt à vivre ça ou pas? C'est très important. Sans parler du plaisir de créer une entreprise, de la gérer, de la voir grandir ou évoluer. Le plaisir هذا باش واحد ينجم يعيشه راهو يلزمو يضحي معناتها ديما نحاول باش نركز عليه راهو التضحية معناها الواحد ينجم يلقى ثمارها إذا كان يستملك à fond ويكون قد المسؤولية اللي هو باش يتحملها معناتها. Et en tout cas pour moi la phase elle est très essentielle et importante pour les candidats. راهو il faut qu'ils s'impliquent à fond في الformation qu'ils vont avoir parce que tout le travail réside عليهم هما معناتها ils doivent s'y impliquer. Une fois qu'ils s'impliquent, ils vont voir la valeur ajoutée de cette formation. Alors, on ne s'implique pas et on ne se donne pas et on ne fait pas les recherches nécessaires et on ne cherche pas l'information et on ne fait pas le déplacement. Et on a une belle étude, le business plan, mais bien détaillé et finalisé. Alors, le projet risque un jour ou l'autre de mourir. Donc, la partie de la formation. Il faut être impliqué, il faut participer, il ne faut pas s'absenter et surtout quand il y a des travaux à faire ou des exercices, il faut s'y impliquer, il faut donner le maximum de soi. قد ما تعطي من روحك قد ما tu vas recevoir. C'est le partage. L'équipe avec laquelle اللي باش يكون موجود معناتها il n'hésite pas باش يطرح الأسئلة الكل باش يعطي المعلومة زادا باش ياخذ المعلومة. هذا الكل مرات des détails très importants على خاطر l'implication pour moi c'est la clé de la réussite. كان هذا l'échange avec quelques jurys. فاصل ونواصل. عندي فكرة بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم. سالو عندك فكرة تحب تتعلم كيفاش توثق الفكرة متاعك وتحطها في بيزنس بلان انت على الفريكونس الصحيحة. معاكم برنامج عندي فكرة واللي هو مسابقة في بعث المشاريع. معاكم مهدي محجوب كوتي ميكرو et هشام بن عمارة في الرياليزاسيون. Afin de vous mettre dans le bain, باش نعمل لكم ريفريش وعملنا une petite tournée sur quelques moments forts et le best of des émissions les épisodes اللي تعداو. ونذكروا اللي كان برشا échange avec les jurys et les candidats زاد. وش تشوفوا معنا في الحلقة هذيا؟ مهدي هذا سبيتش راه ما عادش 3 دقائق عندي زدته. Tout le monde parle de l'Afrique 20 matin, midi et soir, mais réellement, est-ce que vous avez des pistes concrètes? شنو تبيع؟ تصنعوا, تبيعوا, logiciel, vous licenciez, vous faites des partenaires, c'est quoi votre métier réellement? مهدي ما توريونيش vue d'ensemble على les participants بربي. Eh bien sûr. Merci. يجي وراي. مرحبا بكم سادتي انسي سادتي اليوم من البث المباشر من استوديو تبع اكسبريس اف ام. كما تشوفوا رايج صيحوا
كيما عندنا بث مباشر كذا برشا متبارين، عندنا 10 متبارين. شوفوا في المنافسه حاده برشا كذا، الناس الكل تضحك فرحانه. في عندي فكره يافي برشا افكار اوريجينال مالغري لور سامبليسيتي، كيما لو كانديدا اللي باش نعديه لكم توا واللي فكرته خرجت من منشفى. تحب تلانسي مشروعك يا كون سول ادريس www.andifekra.tn. ما عندي فكرة تنجم تربح 20 مليون pour réaliser ton projet avec un accompagnement pour une année et une promotion de ton projet sur Express FM. C'est un projet qui est sponsorisé aussi par Tunisie Télécom. وقت تنقل فريق لسوسه فما دي كانديدا كيف جاو من غير ما يخلطوا باش يسجلوا في البلاتفورم تاع عندي فكره. من بين المتبارين اللي تنقلوا جاونا لسوسه غاديكا نبيل القادري كي est un technicien supérieur en commerce international اللي في نهار من نهارات كي مشى يطلع على صاحبه في الجزائر جاتو فكره واللي كي يروح يحب يحققها. سو كي ريماركابل في الفكره نتاع انيس اللي فكرته خرجت من منشفى. الفكره هي خرجت من منشفى، معناها كل رياضي يحتاج المنشفى، مي المنشفى احنا مش نطوروا فيها. الفكره هي تتمثل في معناها ناخذوا المنشفى ذيك، معناها المنشفى نعملها معناها مبلى بروائح، مثل روائح منعشه كيما رائحه النعناع ولا السيترون ولا ماء ورد، ونعملوا لها بلاستيفيكاسيون معناها فهمتني على هواء مش متشيحش. وهي تجاره معناها تجاره مناش في وسط لي سال دو سبور. والمتطلبات هي مثل تاخذ ماشين لافي وتاخذ معناها ثلاجه، وعندك معناها ذوما الروائح، وعندك ماشين معناها تعمل البلاستيفيكاسيون والشفط الهواء هذاك مش ما يدخلش الهواء. الفكره نتاعك سي انا كومبري دونك انك لي كليون نتاعك هما لي سال دو سبور باش تفرق عليهم. هي عباره تجاره نتاع مناشف معناها، اما مناشف معناها بطريقه اخرى، معناها كيما نقولوا احنا تعملها معقمه معطره وفهمتني، ومعناها برايحه منعشه، معناها منعشه للرياضي فهمتني. معناتها هو كي يبدا يلعب في السال دو سبور ياخذ منشفه ومعطره معناها معقمه مريقله. كيف جاونا افكار فيهم برشا طموح وينجموا يبدلوا حياه عباد. Monsieur Meher Khalifi, ladies and gentlemen, va nous présenter un projet en micro-assurance orienté pour les femmes rurales. أنا ماهر الخليفي 32 سنة، عامل جيني MPE ميكانيك انفورماتيك اندستريال. الفكرة عندي فكرة بديت من البروبليم اللي هو الشركات التأمين الموجودة في تونس نون با لاكسيس ان غران مارشي، فيه نومبر كبير نتاع فئة اللي ما عندهمش لاسيرونس، اللي ما عندهمش كارني سيناسيس وما عندهمش كارني ابيض وبيان سينار بيس. عندي فكرة عامل جيني MPE ميكانيك انفورماتيك اندستريال. الفكرة عندي فكرة بديت من البروبليم اللي هو الشركات التأمين الموجودة في تونس نون با لاكسيس ان غران مارشي، فيه نومبر كبير نتاع فئة اللي ما عندهمش لاسيرونس، اللي ما عندهمش كارني سيناسيس وما عندهمش كارني ابيض وبيان سينار بيس. هالفئة ذي كبيرة برشا. وعندنا مشكل اخر اللي هو الفئه هذوما ينجموا يخدموا سيزوني، يخدموا في القطاع الفلاحي وبيان في القطاع البناء وبيان في الحظائر فهمتني. هذوما يخدموا عندهم اكتيف اشاك جور فهمتني، لكن ليتام تاعهم ما همش كونتراكتيال، ما عندهمش احاطه اجتماعيه. مشينا الفكره انه باش نعملوا بلاتفورم انفورماتيزي سوليسيون نوفو تكنولوجي دام ميكرو اسيرونس، اللي هي تكون انترميديير ما بين الكليون تاعنا اللي هو لاسيرونس اي السيبل نتاعنا هما لي فام رورال، لي فام دي ريجيون، اي العملاء اللي يخدموا من غير تغطيه اجتماعيه. كوتاسيون اللي باش تكون باش تدفعها كوتاسيون سامبوليك، باش تدفعها هذوما الفئه اللي ما عندهمش احاطه الاجتماعيه، باش تكون سامبوليك ب 500 مليون بار جور. خاطر مشينا عملنا ايتود بسيكولوجيك اللي انسان تونسي ينجم يدفع 500 فرنك وبيان 500 بار جور خير ما يدفع 15,000 في الشهر. الميثود دو بيمون مش تكون ميثود سهله، انه عندنا كونفونسيوني مع بارتنير اوبيراتور باش يكون عندها بيس النومبر، هذا المومبر مش يكون معنا في البلاتفورم عنده بيس اشاك جور باش نحلوا 500 فرنك، ومن غدوه يمشي يعدي بلاش. سي كون ابيل لا ميتويال دو سونتي. ميتويال دو سونتي موجود في الخارج، موجود في فرنسا، موجود في المانيا، موجود في حتى في الافريق، لكن في تونس ما فماش. لقينا الحل هذا اللي ينجم يكون
رياليزابل في تونس وينجم يحمي هاك الفئه اللي ما عندهمش اللي يخدموا معرضين للزاكسيدون معرضين للمرض معرضين للشموس والريح والليزاكسيدون اللي تشوفوا كل يوم كاميون يتقلب بنساء كذا تكون عندها على الاقل كي تطيح تمشي عندها غدوه تمشي تعدي بلاش. ومن اكثر حاجات اللي تهتم فيها عندي فكره هي الانوفاسيون التجديد واللي نجم يكون معناتها تجديد في نطاق الجهه ولا نطاق عالمي ولا ديزانفونسيون كيما الانوفاسيون اللي جاتنا في فكره من الافكار. الانوفاسيون جاتنا على طريق نحلة. Notre candidat suivant, il a une idée originale aussi. عمره 26 سنة. Il a un BTS en commerce et il a un projet en apiculture d'une manière innovante. اسمه عبد الرحمن بوناب. يجاو نشوفوا البروجي نتاع سي عبد الرحمن بوناب. عبد الرحمن بوناب 26 سنة. فكرتي هي إنتاج علف النحل بما يسمى بات بروتين بوغ أبي. الفكرة جات من صديق لي ديما يحكي لي على مشاكله كمربي نحل اللي تتمثل في صعب التنقل من بلاد لبلاد باش النحلة تلقى العلفة متاحة اللي هو النوار خاطر ولا عنا شتاء وصيف كهو ما عادش عنا ربيع ما عادش عنا خريف. دونك خممت باش نشوف حل للحكاية هذه اللي هو مش نوفر العلفة النحل وهو على بلاصته معناه ما عادش تكلف له ترانسبور واللواية متاع الأرض اللي باش يتنقل لها المربي النحل باش يخلي البيوت متاعه غادي. بديت نخدم على الإيدي معناه قاعد نعمل في بلان دافير ونحب دعم فكري ومعرفي ومادي. يعطيك الصحة. ميرسي عبد الرحمن. مازلنا مكملين. اقعدوا معنا هنا راجعين. عندي فكرة بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم. عسلامة الناس الكل. معاكم عندي فكرة ايميسيون كي سانتيريس لونتربرونيا وبعث المشاريع. نكملوا معاكم في البيست اوف نتاع التورني نتاعنا في البريمير بارتي. اون افي اخترنا لكم اون ديفيرسيتي دو باساج انتر لي مير مومون دو نوتر تورني. في عندي فكرة كان فما برشا جرينتا وضمار وروح خفيفة. هذاك علاش حابين نعملوا ان بتي كلان دوي سور اون ريجيون اللي معروفة بالضمار نتاعها اسافوار ولاية الكيف. لا كانديدات اللي باش نعديوها لكم هي من اضمر المتبايرين اللي تعداو في عندي فكرة. رشيدة مغرومة بالادب والشعر وتكتب برشا قصايد وكانت ألقت لنا في البلاتو قصيدة اسمها واش فكرك فيا. رشيدة est une dame très souriante وحلمها انها تلانسي المشروع نتاعها. انا رشيدة العبيدي من الكيف. نعرف نصنع الجبن وعندي نعرف نصنع 3 أنواع متاع جبن واحنا في الكيف لهنا عنا برشا حليب قاعد معناها مش ماخذ حظ وكل شيء. حبيت نحل مصنع جبن في الكيف معناها باش نخدم بنات ونخدم نساء وميم طون معناها نبيع للولايات والناس تستنفع معناها الولايات تستنفع من الجبن اللي نصنع فيه. احنا عنا ضيعه لبرا معناها عنا البقار والكل ونصنع ونخلي في الدار معناها نعطي كين معناها للجيران والكل. اما ما شاركتش حتى مره وما معناها وما عملتش حتى قدمت قرض معناها مطلب BTS. حبيت ناخذ قرض باش يعاونوني والكل كيفاش باش نبدا البروجي نتاعي. هذه فكرتي وان شاء الله معناها نلقى شكون يعاونني وكا. قدمت القرض نتاعك للBTS قديش القرض نتاعك قديش حطيت 45 مليون. انت عملت لي دوفي نيسيسير وكل شيء باش تنجم تعرف قديش لا فالور اللي حاجتك بها بالضبط ولا كيفاش؟ اي انا حسب التقريب حطيت 45 مليون على خاطر معناها هذيك هي حطيت حسب التكلفه والكل واللي كري والكل باش نحلوا كال هذا يلزموا معناها نظافه ويلزموا برشا حاجات والحليب يحب نظافه. وحبيت نخدم معايا بنات وحبيت معناها نسي معناها معايا زاد كيف نعرف نصنع الريغوتا ونعرف برشا حاجات معناها خاصة بالحليب خاطر الحليب ياسر في الكيف وقاعد ما عندوش حتى حظ مش لاقي حظه. انت عملت تكوين في عملت تكوين كي غير خذيت شهادة كفاءة مهنية في صناعة الجبن. تري بيان. باهي رشيد ال 45 مليون شنو بقى في الحقيقة معناتها متقسمين كيفاش تقريبا كي انت طلبت معناتها عندك وحدة متاع تصنيع وعندك زاده مويان دو ترانسبور مثلا وكل باش تبيع والا تو نا با بريفو سا معناتها ما هذايا ما خديتوش بعين الاعتبار. باش نفهمك في المشروع كيفاش. انا مثال هاي فهمني هاي. انا مثال باش ناخذ الحليب من المجامع معناها المجامع نتاع الحليب ناخذ منهم الحليب وناخذ من عند الفلاحه في الضيعات معناها في الفيرمات معناها نجم ناخذ الحليب هذاك نستغلوا ونصنعوا ريغوتا ونستغلوا ونصنعوا جبن. هذيك الحاجه اللي فكرت فيها الاولى وما عنديش حتى مشكله في من تنقيل الجبن معناها الحليب من المجمع للمصنع ما عنديش حتى مشكله.
عندي كيفاش تهزه في الكاميونه معناها في الكاميونه معناها في هذوكم اللي تابعين الحليب البامبونات نتاع الحليب اي هذوكم هما اللي معناها ما عنديش مشكله في هذه معناتها عندك المهم عندي شكون حتى يهز لي الكاميونه عندي الكاميونه نجم نعمل نهز من عند الفلاحه فهمتيني تو كيفاه هذه الحاجه اللي حابه نخدمها اول حاجه نحب الكيف نحل فيها مصنع نتاع جبن باش ننفعها اولا بنات يخدموا ثانيا نوزع الولايات تطاوين اكثر فيها معناها العباد الكل مشتاقين للحليب مشتاقين للجبن نتاعنا وانا نصنع معناها الجبن بالكلي نعملوا بالكلي معناها نصنع 3 انواع نتاع جبن يا رشيده انت طفله هايله فرانشمون اما منظمة التغذية العالمية يلزمها تعرفك على خاطر مش تحل مشاكل العباد اللي ما قادش بتاكل. ربي يخليك هذه الحاجة اللي نحب نخدم عليها هي الحليب وهي الحليب المادة الأساسية معناها مكترة معناها الناس الكل الصغار تشرب الحليب الكبار يشربوا الحليب وهو الحليب مش قاعد يسخن. خليها دقيقة تتكلم. باهي رشيد اسمعني حاجة 45 مليون ما همش باش يخليوك تكونسيرفي الفرomage خاطر انت باش تخدم الفرomage والريغوتا الفري والفري قداش يقعد تاع الكونسيرفاسيون انا نعرفها المعلومه وانت متكون اكثر مني. ليشونج افيك رشيده كان ممتع جدا الشيء اللي خلى الجوري يخطوا معاها في الاسئله وركزوا معايا في الاجابه نتاع رشيده على الديلي دو كونسيرفاسيون دو فرomage. اسمعني حاجه 45 مليون ما همش باش يخليوك تكونسيرفي الفرomage خاطر انت باش تخدم الفرomage والريغوتا الفري والفري قداش يقعد تاع الكونسيرفاسيون انا نعرفها المعلومه وانت متكون اكثر مني. هاي قداش يقعد هذا حتى في شامبر فريغوريفي كيفاش قداش يقعد 3 شهور 3 شهور هذاك الفرomage الفري امبوسيبل. لا يعني على الريغوتا والجبن اللي باش ما يقعدش جمعة اما علات اللي نجم معناها اللي نصبروا هذاك ينجم معناها الماكينات والكل 3 شهور الماكسيموم دات نتاعو. يا رشيدة عندك الكليونات الكافية انت باش تبيع لهم عندي الدوير نتاعك في الكيف باش تعمل كيما في باجة مثلا بلاد الجبن ولا حليب باش تعمل حانوتة باش تعمل 2 باش توزع على الكونتينات سكولير باش تبيع للشركات معناتها الترويج قبل ما نخلطوا التطاوين ترى بديناش باش نبيعوا على الكيف وكل عندك امورك منظمه في هذا في مخك واضح معناتها. اي واضحه ومنظمه اموري ما تخموش فيها 5 اعطيوني 20 مليون نتصرف. اعطيوهم لي سي بون نتصرف اموري هانيه لاباس. اوكي يعطيك الصحة يا رشيدة عايشك. من الاخر على الاخر مع رشيدة اعطيوني 20 مليون نتصرف. دونك كنا مع رشيدة اللي تحب تعمل ان atelier de production de fromage في الكيف. Et avec sa bonne énergie, elle a créé une dynamique في البلاتو قوية برشا. Le candidat suivant اللي باش نقدمه لكم est un candidat pas comme les autres. Et oui, المتباري الجاي كليندستود. Et oui, كليندستود. بالغزرة متاعو ايجو اي سون كالم وكان قاعد في اخر الصالة وما يتحركش تحس روحك كأنه كليندستود. أحمد الرحالي كالم اي سوربرونون عنده فكرة سور ان بروجي اندستريال والطموح متاعو نا با د ليميت. تو تفهموا علاش الطموح متاعو نا با د ليميت. عسلامة ومرحبا بكم. أحمد الرحالي 34 سنة. الوقت الحاضر نخدم تاجر. نعمل كونسيبسيون دو فابريكاسيون اسيستي بار اورديناتور. المشروع متاعي اندستريال يتضمن 3 ايتاب: رينوفاسيون، مانتونونس اي برودكسيون. الاسبي نتاع البروجي نتاعي ما ياخذوا على سكند ليفل في سيكوريتي. اي انسان عنده فييكول ولا موتور ولا اي حاجه اول حاجه باش يخمم فيها هي السيكوريتي نتاعو. السيكوريتي نتاعو اللي هي تقسم على حاجتين. الحاجه الاولى اللي هي في الديريكسيون، الحاجه الثانيه اللي هي في الفريناج. الفريناج تشملني وتخصني. المشروع تكلفته 1,462,582,000 بالحساب. بالمليم. علاش؟ خاطر عملت عاود تقول لي مليار و400 مليار و462,582 مليم. قد ما يكون الصرف في اللورو ولا في الدولار. لا هكا مريقل. عملت ليتيود كامله نتاع البروجي. ميم المارشي بوتنسيال نلقى بليس اكثر من 70% في البلاد.
البروجي نتاعي ليتابليسمون باش تكون نتاعو في الكيف، باش نخدم مع الولايات القريبه ابار الكيف، باش نخدم مع جندوبه، باش نخدم مع القصري، باش نخدم مع سريانه، وإذا كان حب ربي سبحانه نكمل نخدم مع الجنوب. Bon, c'était un petit clin d'œil pour la région et pour les candidats aussi اللي ما اختاروهمش، لكن كبشوا شدوا الاخر لحظه باش يوصلوا الفكره نتاعهم. مازال البيست اوف متواصل معنا، فاصل ونواصل. عندي فكرة بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم. رجعنا لكم من جديد، معاكم برنامج عندي فكرة ومازالت الأفكار متواصلة. كما تعرفوا اليوم سي لا ريبريز، اليوم رجعنا sur les moments forts de la tournée. Donc نكملوا avec d'autres participations et des candidats. المدبيري التالية est une gérante d'une agence de communication. عندها فكرة originale et qui est d'actualité. #619 consommer tunisien. Et oui, Fatma Abdelhedi عندها une appli qui booste la consommation du produit tunisien et par conséquent relancer l'économie tunisienne. Je me présente, Fatma Abdelhedi. Je gère je gère une agence de communication. Donc l'idée هي جات بالبريود اللي فاتت ديال الشوط نتاع الدينار اللي صارت، الكونسوماسيون اللي العباد الكل تشجع على الكونسوماسيون pour consommer tunisien. Mais rien que des publications كهو ما تعدينيش للاكسيون. Donc l'application هذه c'est l'action. انه العباد بالكود بار ينجم تعرف البرودوي تونسي ولا bon تنجم تعرف à partir من l'application est-ce que le produit تونسي ولا كانوا مش تونسي، تقول لك c'est mieux de consommer tunisien وجيب لك l'idée هي انه تجيب لك السيميلير نتاعو التونسي باش تشجع العباد، مش انت لقيت البرودوي مش تونسي تقف غاديكا، c'est mieux انها تعطيك البرودوي سيميلير نتاعو. انا l'idée بديت فيها هبطت l'application تاع هبطتها en ligne. l'application هبطت juste partie الاولانيه يقول لك البرودوي اسكو تونسي ولا، كانوا تونسي يقول لك سي بيان يعطيك الصحه راك كونسومي تونسي، كانوا مش تونسي يقول لك سي ميو دو كونسومي تونيزيان. ليتاب هذه اللي اون ليني، ليتاب جي انا اللي جيت نحكي عليها هي ليتاب انه يعطيك سيميلير. عملت ان بلاتفورم ان سيت ويب فيه l'inscription officielle, c'est un guide pour les consommateurs tunisiens, فيه les sites, فيه les produits tunisiens وهو اللي باش تصير مع الريلاسيون مع l'application. هذه البارتي الدوزيام بارتي اللي انا مازلت ما تعديتلهاش خاطر لازمها برشا وقت ولازمها برشا عزات تخدم عليها سورتو. دونك لابليكاسيون ما تقفش غاديكا، فيها بليزيور ستاد. انا واقفه الدوزيام ستاد مازلت ما كملتهاش، espérant qu'un deuxième stade on tarde les étapes les varda. L'idée à mon avis est vraiment originale et voilà ce que pense le jury, monsieur Mandar Khanfir et madame Makhlouf. فكرة هايلة، أما أنا خايف يصير العكس، يصير ريزولتا كونترير، ولا كونسومي تونيزيان يخرج لي تونيزيان يقول تاكيي. دونك هذاك اللي باش يصير. على كل شوف كيفاش باش تربح الفلوس من الابليكاسيون هذه؟ بون هو ليدي على الاول ماهيش باش نربح فلوس، هي ليدي على الاول احنا سي ميو دو كونسومي تونيزيان، سي ميو انه العباد الكل بون هي ليدي تربح فلوس سي سور، مي احنا كبروميير ايتاب احنا ما حسناش نربحوا فلوس، احنا لو فيت انه الكونسوماتور يولي كونسومي تونسي فما برشا ربح مش كاين لي انا للعباد الكل، كيلكو سوا لي سوسيتي اللي تخدم تونسي باش تساعد في البرودكسيون نتاعها، باش تساعد في الكاليتي للمستهلك حتى العباد تولي تستهلك تونسي وعندها كونفيونس في البرودوي تونيسيان. فما بليزيور العباد الكل باش تربح منها لابليكاسيون، هي سي ان اسبري بور كونسومي تونيزيان، سي ان توت ان اسبري نجمو نبداو بيه حتى من الصغار. براتيكمون العباد الكل من صغير لكبير بالتليفون يدور، دونك الصغير ينجم يدور بالتليفون تقول له هو يدور معاك العاده يبدا يشري والكل تعطيه تليفون تقول له شوف لي الارتيكل هذا تونسي ولا بلعبه ينجم يتعدى ويربح. وعلاش نسحقوا ابليكاسيون باش نعرفوا تونسي مكتوب عليه تونسي ولا كيبدا مصنوع في تونس ولا تونسي؟ لا ماهوش مكتوب، انت نعرفوها البرودوي تونسي، انت كي تهز البرودوي ماهوش تونسي وتعطيك السيميلير نتاعو، مثلا هزيت ما نعرفش هكا تقول حاجه اخرى، هكا تقولي ناخذ برودوي، شفت انت وصلت لحاجه اخرى قالتها لا تاخذ برودوي ماهوش تونسي يعطيك السيميلير على تونسي، سي سا كي تحطه على البرودوي ماهوش تونسي يعطيك ليكيفالون تونسي. فوالا سي سا. كي شكون قلت لي سي منظر كيلوغز انا مثلا كورن فليكس الماني كورن فليكس صار هاكا فهمتوا سي منظر طلع يخمم في فطور الصباح ديجا، حتى مدام مخلوف طلعت متبرنشي زاد هي على فطور الصباح كيف مثلا نحط على كيلوغز انا مثلا كورن فليكس الماني يقول لي شنو هو ليكيفالون في تونس؟ جراندور
جراندور فوالا سي سا يعطيك ديما ليكيفالون. هي لو فيت انه حتى صغار يبداو يلعبوا بها هكاك بالتابليت ولا بالتليفون يشوفوا البرودوي مش تونسي، نجموا نوصل ابعد من هكاك تولي يعطي دي بوان، لي بوان هذيك يعطيهم هكا تولي خير هكاك كي تحطوا على البرودوي مش تونسي يعطيك التونسي. باهي انا عندي une question. انت l'étape الاولى اللي انت عملتها déjà combien elle vous a coûté et la deuxième étape combien vous l'estimez? Le projet نتاعي انا ديجا ديفلوبور وانا معناتها لي تكنيك عندي، دونك احنا الخدمه صارت في بيريود صغيره وما استهلكتش برشا، جوست هبطت لابليكاسيون على البلاي ستور تيليشارجيوها 1000 بيرسون في نهارين. هذا اللي شجعني باش نخمم في الليتاب الثانيه باش نتعدى الليتاب الثانيه. L'estimation à l'étape الثانية ça dépend وين نجم نوصل بها ليدي. ما جاوبتنيش. عليه ما جاوبتكش؟ فيكس ان اوبجيكتيف وقول لي سولون لوبجيكتيف الاولاني que vous avez fixé قداش Bon, j'ai fixé un objectif. L'objectif est que l'application est le fait que déjà هبطتها gratuitement ou télécharger à 1000. C'est déjà télécharger à 1000 ou il gratuitement. بعديك باش تولي فيها un autre effet selon le téléchargement نتاع العباد وقتها تولي نحكيو على قد لازم. انا اللي حطيته تو pour le moment انه لازم 3 personnes minimum يخدموا عليها pour la mettre à jour pour la sponsorisation نتاع الخدمه نتاعها. اكثر حاجه انه العباد تاخذ فيها confiance خاطر l'inscrit c'est gratuit معناتها. Bon, c'était l'intervention de Fatma Al-Abdelli واللي تم اختيارها من طرف الجوري واللي نتمنى لها التوفيق. Le candidat suivant اللي اختاره لكم اللي نعديه لكم est vraiment spécial. Étudiant اسمه فهد ومغروم بالحيوانات. ركزوا مليح sur la technique de storytelling qu'il a utilisée pour présenter son idée, qui est une sorte de Airbnb pour animaux. Et oui, ou bien l'ubérisation des services animaliers. أنا جيت من تونس خاطر عندي فكرة. أنا فهد نحب الحيوانات. صديقي آدم عنده مشكل أنه هو عنده حيوان لكن ما عندوش من يخليه فترة غياب من شغاله، لكن من خلال بلاتفورم أنيمالي صديقي آدم باش يمشي هو متماع على حيوانه، خاطر بلاتفورم أنيمالي توفر سيرفيس باش أنه صاحب الحيوان يلقى شكون يستضيف الحيوان نتاعو بمقابل مادي. كان معاكم فهد واللي اقترح فكره نتاع une sorte de Airbnb pour les animaux. هكا الحلقه نتاعنا وفات. C'était la reprise de عندي فكره. انا كنت فرحان معاكم اليوم اللي c'était la rentrée. متشوق برشا الحلقات الجايين خاطر نعرف اللي نعرفوا اللي برشا باش الكومبيتيسيون باش يمشيو تقوى. فما كان رابح واحد 21 كانديدا باش يخلط واحد بركه باش يربح 20,000 دينار. Une année de promotion sur les ondes de Express FM et un accompagnement pour une année. Les rendez-vous جايين باش يكونوا فيهم des formations وعلى ذو les formations هذيك les candidats باش يحاولوا ils avancent في البريباراسيون تاع البزنس بلان تاعهم كيف باش يبداو معاهم دي مونتور باش ينجموا يوجهوهم. لي كانديدا باش يتلقاو لي فورماسيون ولي اوديسيون باش يصيروا dans les locaux de nos partenaires اللي هما MSB Mediterranean School of Business et l'Université Centrale. كان معاكم مهدي محجوب كوتي ميكرو، رافقني في الحصه منال الغربي وفي الرياليزاسيون هشام بن عماره. نعطيكم رونديفو chaque lundi gardez l'heure 17h 19h. باي باي تشاو تشاو. عندي فكرة. عندي فكرة. عيش المشاريع. عندي فكرة بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم.